زين. يا ويلي يلا وين؟ تعال هنا تعال. خاشوقة ماكو خاشوقة؟ خاشوقة؟ خاشوقة. تفضل يا زاير، عود خفيف يا زاير. هلا ابو محمد. عليكم السلام ورحمه الله. هلا بيهم هلا بيهم. عليكم السلام يا شيخ. شلون احوالك؟ عندك جايب وياك؟ قال لك عيد الزواج. انزل زاير زوار لنصر رحم الله والديكم زارات حامل النسوان موجوده. تفضل زوار. هذا سمك زوار. خش تعال. تفضل عني. خش رح. تفضل عني. تفضل يمه. هذا سمك زوار.